في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ الصحة مزيان؟ بخير الحمد لله. اليوم ان شاء الله جيت نجمع لكم خلطة ديال الاعشاب ديال الشاي البرد، شي حاجة زوينة. خلطة طبيعية ديال الصحراء، اعشاب الصحراء مزيانين للكحة ومزيانين بزاف ديال المنفعات ديالهم. انا نوريكم هادو معايا دابا من جهة الاعشاب، وانا نوريكم الاعشاب اللي تندير الشاي الاتاي، شي حاجة زوينة. هانتوما كتشاهدوا معايا، انا نوريكم تبداو تشوفوا الاعشاب انا معكم. هذا خوت نجل، هذا فليو. الحلبة انا نوريكم الاسماء ديال الاعشاب كاملين، ونقول لكم اللي غادي ندير لكم الاتاي. هذه الخزامه، الحلبة، الزعتر، ازير، اكليل الجبل، البابونج، هاد الاعصاب بزاف، الكمون، الصوفي، ورق السدر، السنبل، مردوش، بردوش، الريحان، الباديانه كاين اللي تيقولها اليانسون، الشيح، مزيان الوجه مزيان بزاف. هذا حب الرشاد. سمعت بانه واحد الدكتور قال لك حب الرشاد راه مزيان للسكر، هو ما مشيتش للطعم ديالو، ما متفقش معاه. كاين هذا حب الرشاد سخون، وراه كما تتعرفوا السكر ما تيجيش بوحديتو، ضروري تيجي مع الطونسيون، وهذا سخون على الطونسيون، تينزل الطونسيون كاين تيطلعولو. هذه سنة مكي، سانوش، سانوج، هذه راس الحجر. هذيك اللي تعرفها فيها بزاف ان شاء الله، مازال نقول لكم الوصفه ديالها. هذه تتحيد الحجر من الكلاوي، بزاف الناس ارتاحوا منها ومشيتها، بزاف الناس. النواورة، الزاز، نوارة الهندية، الفيجل، سنة مكي، الدبغ، الفوة، العرعر، الورد، البكبوكة. هانتوما دابا كيما تشاهدوا معايا غادي نوريكم الاعشاب ديال الشاي. نبداو ان شاء الله باذن الله بالباديانه. تندير بجهد المعلقه، كاين اللي غادي يخدم بها الدار غادي يشري بتسقط، ديك الساعه غادي يدير بالمعلقه. وكاين اللي غادي يمشي للعشاب غادي يدير له 10 دراهم، 5 15 درهم على حسب. نديرو بسم الله الباديانه، الراس الحجر، السانوج. انا هانتوما كيما تشاهدوا معايا تندير غير جهه المعلقه، معلقه ونص. تندير الورد، تندير فليو. هانتوما الشوك كيما تشاهدوا معايا جهه المعلقه، خزامه، هانتوما قلت الزعتر، ازير كاين اللي تعرفوا كاين الجبل، الريحان، مردوش كاين اللي تيقولها مردوش، كاين اللي تيقولها مردوش، كامون الصوفي، جابونج، كمل على الشيح. هانتوما كيما تشاهدوا معايا تندير جهد معلقه، معلقه ونص. اللويزه، اللويزه حتى هي تتهد الاعصاب، وكذلك البابونج. كما تشاهدوا معايا جبت لكم عاوتاني عود نوار، حتى هو زواون الشاي، هو سخون ومزيان للدقه. كاين اللي شد شي ان شاء الله شي 7 الحبات، وغادي يديرهم في شي كاس ديال الماء على الصباح، الماء دافي، ويشربهم. وكاينه الكرويه، تيخليهم يطلقوا واحد شويه ياك. من طبيعه الحال ان شاء الله. على ما الماء تيكون سخون وعلى ما يدفى ديك الساعه يكون طلق ان شاء الله. الكرويه، الكرويه مزيانه عاوتاني للدراري الصغار اللي كاز على حساب اللي كاز.
هذه الكرويه العمياء ديال الصحراء. هذه البلديه ماشي اللي تعرفوا الناس كلهم. لا ديال البلديه، انا نوريكم هذيك الكرويه الاخرى العاديه. هذه الشيء كي تيقولوا لها كي دايره، تيقولوا لها الكرويه العمياء. هذه صحيه بزاف ومزيانه للكاس. هذا كما تشاهدوا معايا النافع الشامر حتى هو مزيان. هاد الاعشاب ديال البرد اللي وصلت لكم ان شاء الله بهم، قليل اللي تيديروا كاين اللي ما تيديروش. هو مزيان صحي جدا جدا. النافع بلدي اسم على مسمى. هانتوما اخوتي كما تشاهدوا معايا الاعشاب اللي جمعت لكم، هي خلطتها لكم كامله باش تشوفوها. معايا جمعنا جميع الاعشاب ديال الشاي ديال البرد وكيفاش التحضير ديالها. غادي نقول لكم عاد تشللوها غير بماء بارد، عاد ديروها في اتاي تبغي تشحروا عاد ديروا ان شاء الله.